رئيس عبد الله. ايه ده كويس. بياكل شبت. انت مش شهاب كده؟ بياكل شبت. No, I don't like it. شبت. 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 This is for farmers. For farmers. Yeah. بس عبد الله ده له هو الرئيس عشان كلارك. Yeah, هو مش فارمر. كله. كله. ايوه كله. ايوه. وفي ميه دلوقتي علشان شجره. يا جميل. ايوه كده واحد صوره. ايوه كويس. ايوه كده كويس. اي كده كويس. واحد دي فيديو دلوقتي. حلو والله. ايوه دي فيديو. طب واحد هنا بقى. واحد هنا. اوكي تمام. اه ده جميل. كويس جميل. ايوه كده جميل. ذكرى. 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 واحد هنا. ايه ذكرى. He said because we remember him. ايوه انا مش ينسى عبد الله كل وقت. هات الفيديو بتاعك لما نصور مستر هتلاقي ال ها مين اللي رن عليا ده؟